واختي جميلة، شنو نقول لك؟ صراحة انا هضرت مع خالتي وقلت لها خلي جميلة تخرج اليوم تبدل الجو باش ما تبقاش بداك ال stress وداك المرض والعصب اللي عاشو. وهي الحمد لله اليوم شدات بعدا جنات، خلاتها عندها وخرجت بعدا نشم شوية الهوا اليوم. ومع هادشي والو خير. وهي خيرات ربي. انا اللي مازال ما فهمتش علاش ماماك ما حاولتش تشدك في ديك اللحظة اللي وقع داك الغلط. ايوا شنو نقول لك، باقي ما عاودتش لك واقيلا داك النهار شنو طرا. شنو طرا؟ هذاك اول نهار هو فاش طرا. ماما غنمشي شوية خرج، عيطوا لي الدريات وقال لك غيتجمعوا في الكافي، نمشي نجمع معاها. فين غتمشى بنيتي؟ الله يهديك. وغنخرجوا شوية نفوجوا على راسنا وصافي. هذوك الصحابات غيخرجوا عليك، باك راه ولا راد البال. واش انا غنبقى غندرك عليك؟ هي عند خالتها، هي عند الجاره، هي عند صح، راه بزاف. ولكن راه صحاباتي ما دايرين ليا والو، غير كنمشيو وصافي، راك عارفه داكشي ديال البنات، ونبدل شوية ديال الجو من القعود بوحدي في الدار. راه دوك البنات ودوك الصحابات هما اللي غادي يخرجوا عليك. انا راه عييت، ما بقى عندي ما ندرك. وعلاش غادي يخرجوا عليا بالسلامة؟ مالهم شنو كيديروا؟ لا بنيتي، ما كيديروا والو، ولكن الخبار كيجيبوها الاخرين. علاش ما كتقولي فحال ما تسولينيش علاش، راني كنشوف بعينيا وكنسمع بودنيا وهذا يكفي. الصراحة انا ما فهمت والو من هضرتك وجاني هادشي عادي. المهم خليني دابا نمشي نبدل حوايجي وانا نمشي عنده. سمعي هنا رجليك، سمعتيني؟ رجل هيه ورجل عندي هنا، ما قاده على الصداع الله يرحم والديك. صافي واخا كوني هاني. واجي بعدا. نعم. الشكا غادا طويلة. علاش ما لبسي جلابتك وسيري مستورة. يا ويلي ماما نمشي مع الدريات والجلابه. تتمشي تتفوتي هنا وديري اللي عجبك. وشنو نهزهم في ميكا؟ شغلك هذاك. صافي كوني هاني. والله الا هاد الحبوس هذا فيه شي اثاث عرفتي ما شاء الله. هادو قدام هادشي. شنو تلقاي هادشي قديم؟ شوفي تبارك الله هادي شحال زوينة هادي. والله الا واعر. اجي نشوف هاد السكن عجبوني. الله الله الا شو هذا كيحمق. زوين هذا. واه ديري براسكي هادشي دايري بحال ديال الهنود. واه بصح والله. زوين. نجي نسولو السيد شو هادي؟ ما شاء الله. زوين. ناخذ لك شي وحده باش تفكريني. وهذا غنجبدو منه داك الجني ونتمناو شي امنية. امنية. اجي نسولو السيد. الليلي الليلي راسو ما داز عليك وباقي، راسو ما داز عليك وباقي. يا طنجة العالية، يا طنجة العالية، عالية ضمنيها يا ليلى، عالية ضمنيها يا ليلى، ليلى ليلى راسي ما داز عليك وباقي، راجلي وما داز عليك وباقي. وانا اللي نشط وانا اللي نغني وسعدي براجلي وتاج راسي. والنشاط هذا هو اللي يزيد على حده. لا ربي يخليك لينا ويحفظك لينا يا تاج راسنا. دابا جاي من الاخر، واش باغا تمشي شي عرس؟ اشنو خاصك؟ ما بغيت والو، راه ليا داك الراس نبوس. قولي لي شنو خاصك. عايش لا تشهي. عايش خويا، بغيت نبوس داك الراس. واش جاك؟ ما جاني والو، راجلي تاج راسي بغيت نبوس ليه راسو. واخا لاله بلاتي، انا بغيت نسولك وجيني الصراحة. بلا الدوران، واش انا براني؟ واش انا زيد في هاد الدار؟ انا كندخل نخلمس العشية للدار وبالصباح كنخرج الخدمة كالعادة، كنشوفك انت علاه ما عندناش بنيه؟ عندنا. تقول تقول اخويا انت براني وانت عاد، انت راك راجلي وتاج راسي وحلالي، وما كاينش اللي يضايقك ولا يقول شي كلمة ماشي هي هادي. بلاتي، واش انت ديك الدريه كاع ما كنشوفها الا بالليل الا مع الصباح. اما فتجي عندي كل جوج يومين في السيمانة ولا ثلاثة، بغات 100 درهم بغات 1000 ريال. شفت هذه شهر ديال اليوم اش كنشوفها؟ ياك ما مريضه ومخبيه عليا؟ لا مريضاش. وفين؟ ولا في بيتها. انا موالفه تنعس مع 8. وراه عا امتحانات وداك الشيء، وراه انا دخلتك تسلي تدخل تنعسي. وكان صافي خليها دابا ترتاح وقولها دوز عندي بغيت نهضر معاها، راكي عارفاني ملي كنت كعين النقشه. الله يحفظك، الله يحفظك لينا. ودابا غندخل نرتاح ودوزيت حيدي العشية هادي بركة من اللالي ولا اللالو. واخا خويا دخل دخل، درت لك العشاء. وجدي تحركي خلاص. واخا خويا واخا. فين اخويا نيبا؟ فين الرجولة؟ بخير. الله يحفظك. صبرتي عليا مزيان. مع الوقت الله يحفظك، الله يحفظك. اسمح لي تعطل. الامانة ولا ما تديش الامانة؟ باقي الساعة اخويا نيبا. مالك اخويا؟ اخويا واحد البروسه حير مع اخويا. كيفاش هاد البروسه في السرية؟ قول لي شنو هو كاين عندك. اخويا الدريه كنبغيها وكنتبعها ديما وهادي وما بغاتش تشد ليا، وهي معفره علينا كتسبب السبب. دابا عليك كبير. دافع علينا كبير وبزاف ولكن باغي نأدبها. شوف شوف انت راك جيتي عند نيبه. الله يحفظك. مرحبا بك. الله يكبر يلاه بك. تيا الله يحفظك. هاد البلاد هادي كاملة. الله يحفظك. شوف فيها مزيان، تبان لك يحفظك. هي خاوية طبيعة. تبارك ولا ديالك. الله. الله يحفظك خويا. فهمتيني؟ غدير معايا النهار، سمعت لي؟ الله غدير معايا يحفظك انا النهار معاك. غتوريها ليا، غنجيبها لك هنايا. ديك البيت راه شتي؟ اييه. هذاك راه خاوي. هذاك الشيء اللي بغيت اخويا هذاك نيبا. البيت راه خاوي. انا بغيت نأدبها. غتأدبها. الله يحفظك خويا نيبا. شوف خذ لي راحتك، شهر شهرين 3 شهور 4 شهور، تتقول لك ايمن باغي نبغيك. انا دابا ضربتها بخو صاحبتها. سير خذ راحتك دابا. الله نتحرك هنايا. سير الله يحفظك خويا نيبا. سير. المهم التليفون بيناتنا. الله يحفظك خويا نيبا، الله يكبر بك. سلام. ما كتعطلش صاحبتي؟ ديما غا مع الطريق و ديما كتعطلي عليا صاحبتي ديما. غنعاودو عاوتاني نفس السيناريو، راك عارفه ماما كتخلينيش نخرج. ولا غادا عند سلمى وصافي ما عتمناك عليا. من هذاك داخله خارجه غادا مع صاحبتي هنا هنا، قالت لي باراك. معايا واحد السويعه وكتمشي. وانتي الحمد لله بعدا اللي كنجلسو هاد الساعات المكان، كون كان عليها ما تخلينيش كاع نخرج من الدار. اولا خاصها خالك وتولي تخرج يا ويلي. انا بعدا تخنقت في الدار، حسيت راسي بحال شي سجين والله. لا ما تقوليش هكا صاحبتي، انا معاك اويلي، الوقت ديالك كان معاك فهمتي. والحمد لله بعدا اللي كنلقاك دايما جنبي. قولي لي كي غادا مع القراية؟ والله الا شوية مع القراية وصافي. هادشي انا بعدا قنعت من ديك القراية وداك التمار ديالو والله. ودابا قولي اللي قراو طفروه. وفين سلمى؟ هاني بخير مزيان. الحمد لله. كي داير؟ بخير ولا هضر معاك واحد الدقيقة؟ اهم مرحبا، سمح لي واحد الدقيقة انا جاية. اختي سلمى ما كاين ما نخبيه لك. مرحبا خويا. بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع مهم. الله يسلمنا اخوان الخير. الدريه صاحبتك زميلك كتعجبني وهادي، بغيتك تدوي معاها. وانا شنو مطلوب مني؟ بغيتك تدوي معاها، كتعجبني ولكن هي معفره عليا. وانا خويا شنو بغيتيني ندير لك دابا؟ بغيتك تدوي معاها وهي معفره عليا، بغيتك تدوي معاها بحلاوتك. 300 درهم غنعطيها لك. مرحبا. و à part تقضى الغرض غنزيدك اكثر، ما دوزي عندي الكاليط. مرحبا. صافي. بغيتك اليوم تقضي معايا الغرض. صافي اليوم شكون عندك؟ صافي نعول عليك. صافي كون هاني. الله يحفظك. هاني خويا. الله يحفظك. تعطلت عليك اصاحبتي. ملي وليت تعطلتي بقيتو تهضروا معايا ياك لاباس؟ ما عرفتيش هذا شكون هو؟ لا. ها؟ لا. هذا عنده restaurant، خدام في restaurant. لا اختي ما عمرني شفتو. وعارض علينا اليوم، فهمتي؟ عارض علينا اليوم وصافي قال لي جي انت وصاحبتك، قلت له صافي يلاه ما تخافي من والو، انت عارفاني غنأذيك صاحبتي. وانتي انا كنشكي لك على الوالدة ما كتخلينيش حتى نخرج، ودابا كتقولي غنمشي وكاع نخرجوا لل restaurant. خرجي بعدا تفوجي شوية وتنساي المشاكل ونساي المشاكل ديال المدرسة. وحمد الله اللي خلاتني نجي دابا هاد الساعة. ولا انا ندوي لك مع خالتي. اشنو غتقولي لها؟ ولا غتبقى معايا خالتي، وانا خالتي عارفه ما تخسرش ليا. وانت من اللي قلنا لها نبقاو نراجعوا ولا شي حاجة راه تقدر. oui هادشي اللي غنقولو لخالتي، غنقول لها غتبقى معايا غنبقاو نراجعوا وصافي صافي، ولا اليوم ولا غدا ونمشيو نخرجوا. خالتي غتكون غنقولها لا، غنقول لها غنبقاو نحافظوا صافي. انت عارفه خالتي غتيقني. وصافي داكشي نتمناو غير تقتنع وصافي. صافي. نشوفي شحال السعادة نبقاو جالسين هنا. يلا نتحرك اصاحبتي. يلا تحرك. يلا. يلا زيدي. هادشي والله الا كيعجبني الحال ملي كنخرج انا وياك. وسيدي احمد. وانا لاله فوزيه. ها كبيده ديالي. لا انا كنقول لك ملي كتحتاجي شي حاجة راه كتبقاي بهاد الرومانسلوقيه. كاينه لا سلوكية لا والو، السلوكية انا نديرها مع بعضين، وما انت راك راجلي وانت راسي. واخا لاله واش حاب الخاطر؟ شفتك ما بقيتش تدلعني، بقيتي تديني السوق، بقيتي تشري لي فويلات ولا حمايمسات حتى من حلوة المكانة استخسرتي عليا. ايه واش عندك 16 عام؟ انا راه الشيب فينا، حنا باقي ندلعو. لا خويا انا باقا صغيرة. نتوما يا العيال ما كتكبروش وديما كتبقاو تبانو صغارات. لا سيدي احمد. هاد سيدي احمد هادي راه كتجمد ليا الركابي. انا جمدتك انا شكون غيجمدك؟ عارف لي كاين اللي خطيك عليا. وانا ما دلعتك انا شكون غيدلعك؟ وصاحبي اش تحشمي فيا؟ اهو واخا مجوجه راه كنحشم. تحشم مني؟ وصاحبي راكي عارفاني من شحال هادي. كتقول ما غاديش تقول لي انت ديك مريتي ما بقيتيش تقولها ليا. لا عرفتي نهار بعثت للبلاد اللي في العتيب الغايب وفين ديتك؟ صراحة طلعتي فيا. وبعدك كاينه. شريتي ليا القفطان، جبتي ليا، خديتي ليا صابو. وبين لبستيها اشركتيها في البلاصة ياك؟ تبكي على امها. لا لا تبكي على امها وتبكي على بوها وتبكي على جدود جدودها. غنجيب لك نحسن منها كاع. ربي يحفظك ليا. ياك؟ ربي يخليك ليا تجرى. انا نبغي حاجة وحده، نبقى ديما راسي مرفوع قدام الناس وانت ديما تسمعي كلامي. تو ديك المصعوبه ديال جميلة. شنو عمرني لا. شنو عمرني طيحت لك كلمتك؟ لا حاشا. وراني ديما نقولها وشهادة لله، شهادة لله، ربي شهادة لله. صافي عارفه اللي كاين، انا عارف. لا شوف انا عارف اللي كاين، غير هي ملي كنكون غادي الخدمة كنشوف بنات الجيل ديال هاد اليوم ديما خارجين شي لبس عرفتي السلامة، وكنتخيل هذيك المصعوبه ديال بنتك عندك. ابدا. هاكا. ابدا سيدي احمد. عندك شي نهار تلبس تاني بحالهم. لا هي ما تفوتش الجلابية. ولا الجلابية او الزيف باش تبقى راسي ديما مرفوع. الجلابية سيدي احمد، الزيف راك عرفتي بنات اليوم من راسها من راس كراناتها. شوف باليمين باش كيحلفوا الرجال الشخميه حسوا عليا في الضوء مزيان. الا ما نحجبوا هاد الكابي ومشات دارت بحالهم يعني ما تسماش حلف. سيدي احمد انا عرفت شتي انا ما بغيت كاع نغضبك. هذا كعيد دابا كعيد كعيد. اصاحبي صاحبي ربي راه داك الراس. وصاحبي عاشوف والله الا عارف يا حنينه اللي بيني وبينك هذاك الراس. صاحبي وصاحبي تحشميني صاحبي والله حشمتيني دابا. انا غندير شي حاجة اللي تحشمك، راه بنتي وانت راجلي وهذيك بنيتي راه عندنا عوينه وحده. هادشي والله الا انا الصراحة خايفة ما باغاش. خافي معايا انا غتخافي. وراه ماما قالت لي ما تعطليش. غادي نتعطلوا. ما نتعطلوش، اما نتعطلنا معايا اما نتعطلنا. والله بس انا ما عرفتش والله. غنتبعك هاد المرة اخرين. الحمد لله بعدا اللي طلعنا الدروج سخفوني انايا. وياه الحمد لله طلعنا، ما طلعنا حتى سيد ربي غفر لينا الذنوب والله. وياه كتباني لي سخفتي صاحبتي. والله الا حاجة قلبي تزير عليا. نجيب لك شي حاجة تشربيها؟ جيبي لي شي كاس الماء ولا شي حاجة باردة. صافي انا نجيبها لك دابا. ايه تعطل عليك. خويا ها هو التواتات ها هما. الله يحفظك. هكا والامانة ديالي فيا. فين سيدي جا عندك؟ الدريه كاينه الفوق. صافي سير الامانة ديالك تكون عندك. صافي سير. الامانة ديالي غتكون في العشية. صافي كوني هانيه. اسيري اسيري. يلا تهلا. انا غنجيب الامانة ديالي في العشية. يا ربي يا ربي دوزت خير. 3 ايام هادي، 3 ايام هادي فين مشات هاد المسخوطه هاد السقعه؟ انا راه خلاتني واحله. يا ربي يا ربي دوز على خير، يا ربي يا ربي دوز على خير، يا ربي دوز على خير. انا فكتي، انا فكتي. كنت عند صاحبتي جالسة الايام. صاحبتك 3 ايام؟ وغير كنا. وقولي لي فين كنتي؟ عند صاحبتي بتعداد الايامات مريضه ماما بقيت معاها. صاحبتك 3 ايام؟ 3 ايام وانتي غابره؟ وغير وقفت معاها على الوالدة ديالها وصافي. الوالدة ديالها وبقيت معاها، وباك اش غنقول ليه؟ وصافي ماما صافي صافي. اش غنقول لباك؟ ماما شوفي انا عيانه دابا ما فيا اللي دوي، خليني نمشي لداخل. واخا عيانه. يا ربي هادي ما عجبانيش هادي، يا ربي شي حاجة هادي واقعه، لا ما يمكنش شي حاجة هادي واقعه. وقولي لي يا بنيتي دابا هزي يدك على راسك، راه كندوي معاك. معاه مالك؟ شنو هادشي؟ قولي لي فكتي. راه قلت لك انا هاد الايامات جالسة مع الدريه مسكينه ماما مريضه. اييه ماما مريضه، تي درتي لها فرمليه. انا راسك، انا راسك، تقولي لي راسك علاش درتي؟ علاش درتي فكتي؟ ضرني المعدة. المعدة؟ يا ناري يا ناري يا ناري يا ناري فيك. مالك؟ اش درتي هاد الصقعه؟ هادشي شادني الدوخه. اش من دوخه شاداك؟ المعدة المعدة كليت شي حاجة. انا اللي شاداني المعدة ديال القرحه. انت فين كنتي؟ راه قلت لك كنت عند الدريه. انا رموت، انا رموت. تقولي لي المسخوطه فين كنتي؟ انا الدري غطيح ليا. وين فين كنتي؟ واش هاد الحالة؟ واش هاد اللبس؟ ها حيدي بعدا هادي، حيدي هادي غيشوفك باك، يشوفك باك. ناري قولي فين كنتي المسخوطه؟ كنت عند الدري وداكشي. في عند الدريه؟ واخا دخلي لبيتك، دخلي لبيتك نفوك مع باك. ناري مونتي ناري وناري يا مونتي، وناري وناري فين كان فيا، وناري يا مونتي كان فيا باش غنفكها. يا ربي يا ربي يا ربي، راني ما درت حاجة، ما درت ذنب يا ربي، راني ما درت ذنب يا سيدي يا ربي. زيدي قدامي زيدي، واش انا غنبقى ندرك وغنبقى عنوصي عنهضر عنوصي العام اللي جاي لقاني نوصي، في الاخر ضربتي لي كلشي في وجهي. ماما راني ما عارفاش انا كيفاش. يعرفك بو عراف، اش غتعرفي اش غتعرفي. انا درت معاك ورقة وستيلو، ورقة وستيلو وما رديتي لي حتى حاجة، هذا هو جزائي. ماما راه ما عارفاش انا حتى شكون ولا كيفاش. ما يمكنش والو، ما يمكنش ما تعرفيش، ما يمكنش. غير قولي لي، بغيت غير نعرف، بغيت غير نعرف واش انت بنادم ولا اش، هادي اللي بغيت نعرف. والله ماما ما خنت الثقة ديالك. وزيدي دابا، زيدي دابا الا عندك شي زهر راح نغرفك كل مشكل، ما عندكش غادي نتلاوه بجوج. زيدي قدامي عند السيدة، زيدي قدامي، زيدي زيدي وقفي هنا. لاله خديجة، السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة حبيبتي؟ كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله صحيحه. ربي بغيتك شي غرض. دخل بعدا، ندخل داك البيت ونتفاهم. زيد المسقوعه، زيدي زيدي. صاحبتي شنو دارك؟ خلاها الله، خلاها الله حبيبتي، خلاها الله، شنو ما يتعاود. لا اله الا الله، لا الله. الهضرة ماشي دابا، انت ندخل داخل. دخلي دخلي للبيت، دخلي للبيت. تعالي صاحبتي تعالي، دخل دخل. كي كان فيا يا ماما، كي كان فيا. لا حول ولا قوة الا بالله. كي كان فيا خلتي زيد. دخلي صاحبتي دخل. انت شنو السبب؟ شنو السبب باش غنعاود لك وخيباتي في التعاويد؟ عاودي نسمعك، عاودي نسمعك داكشي اللي ضرك. يا الصقعره دارت عليا ريا. واي. لا حول ولا قوة الا بالله. حياتي شكون صاحب دعوتها؟ خوتي كون عرفت شكون، كون غير عرفت شكون. هي غدور تقول لي غدا عند صاحبتي، جاية من عند صاحبتي، عندها وحده اللي عندها. سير فاكت من ولا، فاكت من ولا هي هادي ثانية راه اللي جات عندي كتخرج صحة وسلامه. انا ما تخليش ليا لاطر، ما تخليش ليا ريحه الريحة، انا مزوكه فيك راه باقي. صمتي، كاين واحد العشبه انا غنتبخها غتشربها ان شاء الله تكون صحة سلامه. ان شاء الله. تخافي حتى من ان شاء حاجة. الله نتمناو خير، نتمناو خير. سيري وحطي، كيقول لك كيقولوا المصريين حطي على بطنك. كملي من عندك. هادي راه ماشي بالطيخه، هادي راه الصخرة. خليتك على خير. اسيري اسيري كوني هاني ودخلي الدريه خليها تدخل عندي. لا حول ولا قوة الا بالله. احياني احياني على بنات اليوم. دخلي بنيتي، دخلي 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 بنيتي، بعدي. كي كيجرى لك بنيتي؟ كي كيجرى لك؟ خالتي انا براسي ما عارفه والو، والله ما عارفه شي حاجة، انا باقا مصدومة وما فاهمه والو، الدنيا داخت بيا. اللي كيجي كنشهد ليه. هادشي اللي ما بغيتش، هادشي اللي كتقولي اللي ما بغيتش، ما باغاش ندي ذنب مع سيدي ربي ونولي قاتله روح، وروح عزيزه عند الله. هادشي اللي غندير معاك عمري ما درتو مع شي وحده، واخا امك طلبت ورغبت ما خلات ما دارت، انا غيبقى داكشي بيناتنا، انا ما نحيدش، انت بقيتي فيا. بصح خالتي بقيتي فيا، داكشي غيبقى بيناتنا. صلى على النبي. حيت خفت يتنادم مع الحال في الاخر، منين تزاد البنت وهداك الشيء، وفي الاخر تلقى راسها غالطه. داكشي من تما لتما يفرج الله، من تما لتما يفرج الله. اش غندير انا هاد الايامات اللي يبداو هاد الشهور اللي يبانو فيها كرش؟ انتيا دابا غتمشي عند امك صحة وسلامه، غنقول لها صافي، ملي غتحسي راسك بنتي غتجي عندي للدار ان شاء الله، تبقاي معايا هنا شي تزادو دوك المولودين تبقاي معايا. لا فرق. انا بداكشي اللي قسم الله وداكشي اللي در انا عندي بنيه وغتكوني انت بنيتي. والله يرحمني. ما كاين باس بنيتي، ما كاين باس، ما كاين باس. هادشي ديري فيا خير كبير والله. انا اصلا ما ساخياش ببنتي. كاين باس بنيتي. انت اللي سولتك امك ضربي طمي. وانا جيت اليوم اما نشوفك. شنو نقول لك بنيتي، انا راه ما عندي ما ندير، ما عندي فين نشدك. علاش امي صافي سمحتي فيا؟ ما سمحتش فيك بنيتي، ولكن حتى انا راه اللي عاوليا والغالب الله. واخا هاد التربية مسكينه ما درنا والو. ايوا شنو غندير امي؟ ما نقدرش نسمح ولا نفرط فيها. من نهار مشينا عند ديك السيدة ما قدرتش انا ندير والو. انا بنيتي درت لك حل ودرت وجهي في كفاية وشديتك عند المراة باش حلتي المشكل وانت خليتيه. لكن غادي يطرا اكبر مشكل كون دات الاجهاض. حقا غيكون اكبر مشكل مع الله ومع ولكن راه ما كيرحموش الناس بنيتي، ما كيرحموش الناس. هضرات الناس ماشي هي اللي معيشانا، ماشي هي اللي هزاني دابا. لا هضرات الناس، لا هضرات العائلة. اودي الهضرة فيا بلا ما ندير والو. اما دابا انا دايرة هما داوين من بعد. ايوا بنيتي اليد قصيرة، العين بصيرة واليد قصيرة. انا راه ما عندي ما ندير لك. ونخلي هاد الملائكة انا نضيعها. هي طاف من الكبده ديالي، ما كاينش شي واحد كيتخلى على الكبده ديالي. ما عندي ما ندير لك بنيتي، غير بالله. حتى انا راني غير وليه. والله يصايب، الله يدير شي تاويل الخير. امين امين. قولي لي واش بغيتي نريب هاد الدار نحرقك انت وياها؟ هاد مزغمة الايام اش كدير هي في داري هنايا؟ قولي اش كدير عندي هنايا في داري؟ واسد اشوف يا راه الحمد خرزين سوماني. انا شي اليوم مالك تشهي ديال غير ديري معايا، لا السي احمد لا الكبده لا الطيحان لا حتى شي حاجة. غتخرج ليا هذه من الدار والا قسما عظما يتلحق هي وديك الحرام اللي في يديها. سخيتي بها يا سيدي. وغتخابك حتى هي غنخرج عليها من الدار. اتساع الله. بابا نعس الشيطان، نعس الشيطان. اشوف ياك تا والله واخا يدخلوا جدودي اللي ماتوا هذه 100 عام، او والله يا بو انا بقات عندي في الدار. نوضي عليا. انا بزوجاتي. نوضي عليا، نوضي يا الله يعطيك شي مصيبة ديالها اللي هي الحلال. سمعت نقول لك هذه باقي الارض في الدار، اذا حرقك انت والحق راسك. انا بنتي من هذا الحرام اماتت وشديت عزاها. هي دارت منها، هي دارت، انا ما معكهاش. هي ديالي انت ملي كنت كنسولك عليها ذاك اللي داخله كتقرا داخله في البيت وما حاضيهاش، او واحد يصفيها لك والله ما خدات عندي اذا قتلها. وسيدي احمد وهذيك الصبية راه بقات فيا ديك الصبية، سيدي احمد بقات فيا ديك الصبية. يا ربي تديتوني يا ربي، راك بنتي تحرقت يا سيدي، يا ربي تحرقت يا سيدي، يا ربي. يا بنيتي نقول لك قيستي مع كلمة هاد السمية ديال جنات، داكشي علاش انا حنيت فيك وما سخيتش نحيدها لك. انت علاش شحال وحده جات عندي كنحيد لها، الا انت ما قديتش نحيد لك. انت علاش كانت عندي بنيه وكانت سميتها جنات، داكشي علاش سميت بنتك جنات. بنتك تي؟ اي وتوفات ليا. الله. توفات ليا حتى ولات تعلم الوقفة. داكشي علاش بنيتي ما سخيتش في ديك التيله اللي تزال من عاوتك عندك بنيه. الله. صعيبة شوية. هادي هي حكايتي بنيتي. صعيبة شوية. هاي. ايوا خالتي قصك شوية صعيبة. ها ودي تا بنتي تي جنات مع الدزار مسكينة. ايوا نتمنى الله يدير شي تاويل الخير. امين يا بنيتي. قولي يا خالتي، وهذيك البنت اللي ساكنة معاك؟ هذيك هي قصة. هي واحد النهار بحال رمضان مشيت نصلي في الجامع، ملي كنت خارجه وخرج عباد الله لقيتها حدا الباب ديال الجامع من اللور. اذا دابا ابتسام ماشي بنتك؟ جبتها وربيتها مع ولي مع ربيتها، ما سخيتش نفرط فيها. وخالتي شحال ديال الحسنات غدي، واخا فلاتي في شي حوايج، ولكن الحمد لله يعني صححت بشي حوايج زوينين. الله يغفر لنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كبيرة. بنيتي. بخير. بنيتي بنيتي. كديرة مصحة. السلام اختي جميلة، كديرة لاباس. لاباس؟ كندور كنتفكر هاد الدويره هادي وكنجي نشوفكم. مرحبا بك بنيتي، وترى داركم هادي. الله يحفظك، الله يكبر بك الوالدة. أوه. قول يا مدرا خاصك شي حاجة؟ هاد الساعة بنيتي خاصنا وجهك. الله يحفظك ليا، الله يكبر بك. راه كنت من هنايا وبالي الدار باب الدار محلول، وقلت ندخل نشوفك ونشوف اختي جميلة. كاين بس. دايرة واحد جنات. لاباس عليها. خاصها الحليب، خاصها شنو، ولا كانت شي حاجة ما تخبيش ليا، راني لا بنيتي محتاجة. خاصة les couches، خاصة حليبه، خاصة. مرحبا، انا غادي داكشي اللي عندي راه غنجيب فيه، وكنعرف شي ناس اخرين تا هما راه انا نوقف عليهم ويأديو داك الشيء اللي كديري ليا. مع العصاب هرب منا الحليب. الحمد لله الحمد لله. المهم راه الوالدة راه ما غتلوحكش. نويل الله انا الشيطان، انا باركه بيا. دارهم هادي تهزني وتهز بنتها وما شي حاجة ما تخطاها. ان شاء الله. هي راه هضرات معايا البارح في التليفون، عاودت لي القصة ديالك، ولكن الحمد لله ملي دارت عقلها ما دارتش واحد الغلط كبير اللي غتقدري ان ضميرها حياتها كاملة. كون درت كون ندمت لشي ندمه اللي ما غنلقاش ليها رجوع. وحتى انا ما كنتش باغا ندير هداك الشيء، ما كانش عندي الخاطر ولا الوجه باش نلاقي السيد ربي، وقلت ماما زعما غادي تحن ولا سميتو، ولكن بابا تا هو راه قاصح. مك راه بدات تضرب في جنابها وبدات تطلب فيا وبدات دير تعاور، كانت غتديرني، كانت غتخليني. انا حاجة وحده اللي كتكبرني في خاطري، علاش بعض الامهات يعني ملي بنتهم كتآذى ولا مثلا كتجيب كاش ديال الحرام من الزنقة كتلوحها بحال شي la poubelle، بحال شي زبل. علاش ديك الساعة ما تشدهاش وتحضنها وتقاتل مع بنتها؟ كاين الام اللي كتكون انانية، كتفكر الناس ديال برا، هذا غيقول فيا وهذا غيقول فيا، وما شافتش بنتها اللي غتخرج تكرفس في الزنقة وما غتلقى اللي حنين يحن فيها الا الام. ولكن الحمد لله ان شاء الله هاد الجهة الجنة هادي هي اللي غتعوض على كلشي ان شاء الله. ان شاء الله تهلا فيها وحنا مهلين فيها، ما تخصها حتى شي حاجة ان شاء الله. نتمنى. جميلة وجميلة، كتبان لي سهيتي ومشيتي مع المشكل ديالك. oui راك سمعتي شنو كاين، ولكن شوفي الحمد لله ربي عوضك باخت وبصديقه وعوضك بام، واي حاجة كدوز في هذه الحياة هذه مجرد تجارب. دابا المشكلة ما عرفتش كيفاش تكون حاله جنات وكيفاش غنكبرها الراس. غتخدمي غتكافحي وما ديريش شي حاجة خايبة اللي غيتقلق على الله سبحانه وتعالى. وزعما نقدر نربيها الراس بلا باباها. انا تربيت بلا اب وبلا ام، انا الحمد لله خدامه خدمتي، ما دايرة شي حاجة اللي هي خايبة، ما مبلياش، وازه راسي براسي والحمد لله. ما يجيش واحد النهار وزعما ماما ولا بابا يتنادم. بطبيعة الحال هذه راه بغيتي تقولها. واخا لاحتك دابا ماما ماشي الخطرة، وما كانش الضغط ديال الوالد ديالك راه ما غاديش تتلوح. بغيت نعرف حاجة وحده، هادو اللي داروا فيا هكا زعما ما كيأنبهمش ضميرهم؟ حيت كون كان غيأنبهم ضميرهم ما غيديروش هاد الحاجة بعدا، ما غيفكروش فيها. اول ما غيبغيو يفكروا يديروا غيتفكروا الله سبحانه وتعالى، داكشي علاش غادي يحبسوا غيرجعوا له. ولكن زعما كانوا اقرب الناس ليه واقرب صديق ثقت فيه بزاف. شوف نقول لك واحد الكلمة، مادام الله سبحانه وتعالى فرق الريوسه كل واحد شنو تحت راسو، يعني انت كتكوني غادا بنيتك، ولكن اللي كيكون معاك غادي بقلة النية. اش كيقول لك النية وقلة النية ما كتلاقاش. وجنات زعما منين تكبر؟ ما نبغيش ديري بحال اللي دارت الام ديالك والاب. الا غلطات نهز بسناني ما نلوحاش، دياب اخرين يتكرفسوا عليها. زعما ما غاديش تلومني زعما انني درت شحال هكا غادي تفهمك وغتقدرك، حيت اول حاجة ماشي لخاطرك، ماشي انت اللي بغيتي تتبعي ديك الطريق ولا مشيتي، كانت مؤامرة عليك، داكشي علاش اديتي راسك. المهم دوينا بزاف في هذا الموضوع، وانا خرجتك باش تنساي هاد المشاكل وهادشي، باش تعيشي حياة جديدة انت وبنتك. الحمد لله، الحاجة الوحيدة اللي استفدت من الدنيا هي الوجود ديالك انتيا والوجود ديال خالتي خديجة. الحمد لله، يلا نتحرك. يلا. يا عرفتي شنو هو جميلة؟ شنو؟ عرفتي علاش كنجي لهاد الجردة هادي؟ علاش؟ عندك معايا شي ذكريات؟ حيت هاد الجردة هادي هي اللي كنتربي فيها. تخيلي معايا كنت هنا في هاد البلاصة وجات خالتي، هي فين شافتني وزتني الحيمة ورباتني، ولكن ما كنأنبش والديا، ما كنأنبش امي، ما كنأنبش با، باش ما عرفتش من ظروف اللي خلاتهم يرميوني. قدرتي تفهمي الامر دابا؟ وي قدرت نتفهم، ولكن ما حبستش الطريق، كملت وما درتش داكشي كامل اللي داز عليا، درتو غير انبني باش انني ما نديرش شي حوايج في حياتي. بالعكس قواني داكشي ودرت بزاف د الحوايج. داكشي علاش بغيتك تاخدي مني تاخدي بحالي وتعاملي عادي مع الدنيا وما تخليش شي حاجة اللي تهدمك، فهمتيني؟ ان شاء الله.